اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شرا ما قضيت، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، ولك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت به وأوليت. فاستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا، ونتوب إليك. اللهم إنك عفو كريم، تحب العفو فاعف عنا.